بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنات المتتبعات واحلى متتبعات، ام زينو، طرزت عنابة على الماشينة الصناعية. مع بعضنا اليوم باش نشوفوا كيفية طرز غاب على قماش شوازات الرهيف. هذا قماش رخيص في السومة تاعو. مولاتو عندها زوز عرايس، صديقتي عندها زوز عرايس، جابت لي les deux robes تاعهم، واحدة في الفيغ وواحدة في البوردو. قالت لي ديري لي des motifs فقط، motif تحت الرقبة في الجنب في ال côté، و motif كيفو في la fente فوق la fente، يعني حاجة simple خلاص avec ceinture، الحزام منه فيه بعد القماش وشوية galon في الرقبة، وخرجت تهبل تهبل la robe. هنايا هدايا motif normal صغير. الأوراق، اعتمدت على الخدمة بالعراض، وراني نخدم على أقل من مهلي. المنجل بدون تدوير قرقاف، لكن دورة فقط، يعني نصف دورة ماشي دورة كاملة. وشوفوا كيفاش خرج المنجل. البنات تبعوني مليح. الأوراق راني نخدم العراض. هنايا درت الربطة ضفرة، الغصن هذاك ربطته في بعضه. البنات الخيط هنايا brillant يهبل، la marque تاعو سبايس باش تعودوا تشريو منها. هادوك الوردات خدمناهم باللون الوردي. وشوفوا الطريقة اللي خدمت بها ما فيهاش تدوار قرقاف كبير، دورة كبيرة وين ما تنجميش تدوري، خاصة كي يعود القماش كبير كي ما تنجميش تدوري هذيك الدورة الكاملة. لذلك أنا اعتمدت على الدوران المتقطع، يعني نخدم بتلة وندور، نحبس وندور، نخدم بتلة ونحبس وندور. شوفوا مليح الخدمة هنا، هذه نعمرها ندي ونجيب. شوفوا الغاز واش خرج يهبل، شوفوا دورت وكيما هكا، comme ça راح تتحصلي على وردة بتدوير قرقاف بطريقة ممتازة ورائعة وما فيهاش تعب كبير. نحبس وندور. وهنا راني نخدم على مهلي، لكن كي نعود وحدي مانيش قاعدة نصور لكم على القناة، نخدم بسرعة. شوفوا اللون الوردي هنا، ندور القرقاف نصف دورة كيما نحب أنا. وشوفوا المنجل البنات كيما راهو مدور دورة عزيزة ومتقونة. قبل ما تبداي تخدمي بالعراض لازمك تبيري فيه مليح، مرخوف محبوك، لازمك تزيتي الماشينة باش ما يتقطعلكش الخيط، خاطر الخيط كي يعود يتقطع راهو يطروش العبد، وراهو كيما انا يخرجني من عقلي، خاصة المجبود. لكن فات مني نعمل الزيت وساعات نبدل الإبرة. أنا كل تنجمي تقولي قندورة، ثقيلة كي تعود شارجي خلاص مجبود، رقبة وتفار وشوكات وكل شيء، نخدمها بإبرة واحدة. كل قندورة نبدل الإبرة، ما رديت أنا الماشينة تاعي باش نخدم كل مرة نبدلها الإباري. شوفوا لهنا كيفاش الوردة خرجت. هنا راني دورت بالبياسة تاع 500، وهنايا عمرتها بالمخ اللي هو بيك بيك رقيق خلاص. البنات راهي ساهلة. شوفوا كيفاش خرجت، شوفوا الالوان كيفاش راهي متناسقه، و la robe هذيا كي كملت راهي جات تهبل. نتمنى لكم البنات حظ سعيد ان شاء الله، وخليوا لي تعليقات مليحه وكش ما اسئله، انا باش نجاوبكم عليها. دمتم في رعايه الله وحفظه، وليلتكم زينه، تصبحوا على خير البنات.